السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جولة جديدة في عنابة. احنا هنا بدينا وين دخلت على Laurier Rose هذيك اللي ورا وين يخلصوا électricité. نعاودو ان شاء الله كالعادة نديرو فيها جولة تاع الصباح، وان شاء الله العشية نديرو deuxième partie ان شاء الله اذا كان كفانا الوقت. الساعة راهي 10 قريب 20، دينا شوية retard. normalement نديرو فيديو الصباح بكري. هادشي انا خلصنا électricité، تعرف الفريات ديما ماشية. électricité زاد غلا شوية، نشوف les factures تاع الناس ضرب غير ب 600 واطلع 600 900 مليون. شفت الناس اللي جاو يخلصوا تما زيد زاد شوية، زادولو في la taxe ولا ما نعرفوش. احنا هنا في Laurier Rose وين normalement كما عرفتو البلاصة وين ال centre تاع البنات هذا. l'équipe نشكركم كل على les commentaires، ديما انا مع الخدمة انا بدي نصعب نحكي معاكم les commentaires، كتر خيركم كل. ساعة ساعة وين خطرة في 6 أشهر طيح في commentaire هنية شغل راه دايرين كيما واحد قريتو خطرة على أخرى وندير يرجع لي الحكاية تاع بكري. اخويا كتصور في الناس، ما نتصورش في الناس اخويا، قاعد نتصور في الطريق endroit public، ماش نجري ورا العباد، نصوروا في الطرق تاع عنابة وهذا مكان تقلبها لنا قضية. تبعوا فينا ناس ما يقدروش يخرجوا من ديارهم، واحد مريض واحد كذا، تبعوا فينا ناس من الغربة توحشوا البلاد، فهمت؟ تبعوا فينا ناس ما يعرفوش عنابة كي يتعلموا في الطرق تاعها وهذا مكان. لا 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 قضية تاع تجسس، لا نجري ورا الناس تبعوا فيهم وين راحوا وين داروا، كل واحد يوم بحر خويا العزيز. قاعد يخدم مع روحو يفرهد في الناس معاه وفراد. l'équipe حنا هنا في l'orangerie. ساعة ساعة نسجلو واحد يحكي معانا ب l'autorisation تاعو، فهمت؟ حتى وجهو ما يخرجش ديما كأي واحد سجلته يهدر يكون هو يقول في الفيديو بعد بلي autorisé باش نسجلوه، يقصر معنا شوية، نحكيو شوية، نضحكو شوية، فهمت؟ ساعات اي حاجة، ساعات او انسان هكا كبير، المختاريه ناس كبار نقصر معاهم انا ما. تاع العباد كيبانو mais يبانو même pas 2 secondes 3 secondes، واحد معدي برك. ساعة ساعة نطيحو في واحد معمر قلبو معمر كيما الحاجة تفرغ قلبها، bien sûr بلا ما نقيسو حتى شخص، فهمتي؟ اسمه ولا حاجة. هنا حنا في la colonne نعديو ان شاء الله، شوفوا كيف نحب نعدي جهة اللمبيا parce que وصلنا طفيل صحيبنا كريم normalement، لكن ما غلطتش بالاسم. وشنو هو الطريق هذيك فيها، الطريق تاع اللمبيا فيها شوية les travaux، على هاك n'éviter فيها الايامات هذوما، مش نقدر نعدي ياسر من تم. تاع النبا كيف جبنا المكتوب. احنا هنا من la cité حي البرتقال ولا حي البرتقال précisément، نعديو على الراسي، هذا الراسي. تحياتنا للناس اللي يدير clignotant تخرج direct في الطريق، حييهم ياسر. من سيدي حرب دخلت التليفيريك اللي مازال حابس الدرك. L'équipe، حنا هنا في les Hongrois، حبست ليه ليه شو يقول لك كاين حانوت هنا يبيع في الزيت normal، تما هذا تاجر normal، عبد انسان normal يبيع في الزيت بال prix تاعو تاع بكري normal. انسان راني هود مش نمارس نشري من عنده. هود درك سقسيتو، قالوا لي البارح جماعة كان حاطوا لبرا البدن تاع 5 لترات. دوكا قلت نهود نشوف ترى شوية، قال لي جاو البارح خطفوه الناس كل. عمي هي دي ربعة باد نزيد، واش راح دير بيها؟ ياك تموت وتخليها خويا ربعة باد نزيد. لهفة اخويا لهفوه. قال لي ما انا حرت، السيد يبيع فيه normal، باين مش مداير له حساب. دوك هذا حسب فيه، نحسب فيه ب62,000، تما زايد 2000 فرنك normal normal 62,000. هادشي يا خويا اللهفة هادية صعبة شوية. هادينا les Hongrois، حنا هنا رايحين نعديو لجهة بوغنطاس ونكملو الفيديو تاعنا لتما ان شاء الله. Voilà l'équipe، j'espère عجبتكم الجولة. خلي الكاميرا تمشي شوية، نتلاقاو في الفيديو في la deuxième partie ان شاء الله العشية. السلام عليكم.